بابا، ممكن نحكي شوي؟ أنا قاعد عم استناك هون. ما في شي، رح يرجع مثل ما كان من قبل يا ابني. هالبيت واقفة فوقه غيمة سودا وما عم تروح أبدا، والظاهر إنه بدها تطول. أنا يمكن هلأ عن جد خطيرت. قعدت عم فكر وين هالغلط الكبير اللي ارتكبته لحتى يصير كل هالشي معي. صدقني لهلأ ما عم بعرف السبب. هذا عقاب ولا درس؟ بابا، أنا من قبل كنت فخور بعائلتي، كنت مفكركن ورود بحديقتي، بس طلعت غرقان بمستنقع مو قدران أطلع منه. لا تقول هيك يا بابا. مرتي أنا قتلت حفيد اللي ما خلق، الوردة اللي لسه ما فتحت قطعتها ورمتها على الأرض. ما كان عندي غير هالأمنية بحياتي، إني شوف هالولد وبعدين إذا متت رح كون مرتاحة كتير. هذا يمكن نصيبي، وما رح أقدر غير هالنصيب. عقلي لسه ما عم يستوعب كل شي عم يصير معي. بابا أنا رح أقلك شغلة، بس بدي تضل بيناتنا. إذا بدك تقول شي يزعلني لا تقول بنوب. والله ما رح تزعل. يلا ابني قوله لكان. الخبر الحلو بهالبيت صار حسرة بآخر فترة. حفيدك مو ميت بابا. رفيف ما نزلت الولد. انت شو اللي عم تقوله يا عمران؟ ابني عمران انت هلأ خبرتني احلى خبرية بالدنيا. الله يرضى عليك يا ابني. وانا كمان مبسوط مثلك بابا، بس بالحقيقة نحنا كلياتنا لازم نشكرها لرفيف. يعني بفضلها ابني لساته عايش لهلأ، ما طاوع قلبة تقتله، والولد لساته ببطنه. أصيلة هالبنت، حلال عليها والله لأنها قدرت تضحك على نعمة خانم. بس بابا ما بدي تخبر حدا، خليه بيناتنا. خبرتك إلك لأني شفتك متضايق ومزعوج. طيب ديما ما عندك خبر بهالموضوع؟ لا بابا ما بتعرف. أنا برأيي إنها لازم تعرف هالروح منها هي كمان، بلا ما تزعل. هالفترة ما بدي خبر حدا، لما بيجي الوقت أنا بشرح للكل. الحمد لله. كيف بدي أشكرك يا ربي. ديما عم تتصل على موبايلي. خير إن شاء الله. ألو بنتي. بابا عم بزعجك بهذا الوقت، لا تأخذني. عمران رجع على البيت؟ تليفونه كان مسكر. عمران جنبي، احكي معه. ديما، عمران بابا تعبان شوي وأنا هلأ عنده بالبيت. أمينة خبرتني. خير؟ خوفتيني. لا ما في داعي للخوف، هلأ هو منيح، نزل ضغطه شوي بس هلأ تحسن وضعه. رح أجي لعندك، ناخده ونروح على المستشفى. الدكتور من شوي طلع، هلأ أحسن ونايم ومرتاح. أنت كيفك؟ منيحة، بعد شوي برجع على البيت وبشوفك. طيب ماشي. شو صار له؟ كأنه أبوه تعبان؟ قال نازل ضغطه. خير، إن شاء الله تمر هالقصة على خير وما يتضايق. قالت لي إنه وضعه هلأ استقر. لا تخاف بابا. عمران، أهلين ابني. تصبح على خير بابا. خليك شوي لنحكي.